السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير. اليوم راني جيتكم فيديو جديد. كما على بالكم دائما نحب نقدم لكم كل ما هو افضل فيما يخص الجمال او الموضة، اي حاجة تنفعكم نحب نقدمها لكم. واليوم جبت لكم كريم مرطب يتباع عند la pharmacie. هذا مرطب ومعالجة لحساسية البشرة، الحساسية اللي تكون في الجسم من بذور، هذاك الاحمرار، الحب الرقيق. هذه Dexeryl روعة، يعالج لك كامل هذاك الاحمرار، هذيك الحساسية، واللي تعاني من الاكزيما واللي تعاني من الجفاف خاصة في فصل الشتاء. كما كنتم تشوفوا Dexeryl كريم مطري للبشرة، يطري لك البشرة ويرطبها لك، علاج أعراض البشرة الجافة. هو لا يحتوي على المواد العطرية، ما يحتويش على مواد عطرية، لا يحتوي على البارفين. كريم حماية للبشرة لعلاج علامات وأعراض حالات جفاف البشرة كما الجفاف والأمراض الجلدية اللي هي ليكزيما. هو طبي كما قلت لكم، جفاف البشرة والحساسية، يعالج لك هذيك الحساسية تاع البشرة. شوفوا البنات، العلبة تجي فيها تقدري تستعمليها، تعرفي كيف تستعمليها، روعة. والبنات في حاجة مليحة تستعمليه صباح عشية أي وقت، اللي عندها جفاف بزاف في بشرتها تستعملو أي وقت، واللي تحب تستعمل غير في الليل يعطيك نتيجة تاني روعة. شوفوا البنات، ديريه تبداي تمسحيه عادي. كما على بالكم بلي حنا البنات نستعملو جافيل، نستعملو اومو، هذو كامل يضرونا البشرة تاعنا خاصة اليدين، ويمدوا لهم مظهر ماشي شباب كما على بالكم. على هذيك نحبوا نحتانوا بهم. هذه روعة، هذه Dexeryl روعة، يرطب لك البشرة، يعالج لك حساسية البشرة إذا كانت عندك ليكزيما ولا تستعمليه روعة. ويتباع البنات عند la pharmacie، واللي عندها حساسية، عندها هذاك الإحمرار، عندها بذور، عندها حب رقيق، حساسية كحكة في الجلد تاعها، يسبب لها إحمرار ولا تستعملو روعة. وبالنسبة للترطيب اليدين تقدري تستعملي هذا الفازلين الأزرق ال bleu روعة، هذا غير للترطيب روعة، فازلين ترطبي به. وقادر تستعملي كما أنا نستعمل مرات، نستعمل Biafine روعة. Biafine كما على بالكم باللي هو كريم للحروق، Biafine نستعملو لترطيب اليدين في الليل تاني مد نتيجة روعة. Mais Dexeryl هي ترطب، تطري لك البشرة، تعالج لك الحساسية تاع البشرة، تعالج لك الحساسية، تبيض، تطري وتعطيك لمعان وتعطيك مفعول. النتيجة كما نقولوا فورية، تستعمليها اليوم غدوة تبداي تلاحظي النتيجة وتبداي تحسي باللي البشرة تاعك بدات تتغير. والبنات ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وشكرا.